هذا الفيديو هذا ما غاديش يكون عنده موضوع واحد، غنحاولوا ننوعوا. وتفكرت واحد الموضوع البارح كنت كنتفرج فيديوهات وكذا، غنطرح واحد التساؤل: علاش كاع البياعه ديال المواطر فاش كيدخلوا شي موتور 200 اولا 300 كيحاولوا يبينوا انهم راه جابوا موتور اللي غينافس السيم ان اش تي؟ الا قلتي السيم ان اش تي دايرة لهم العقدة، اولا هي راس السوق وما كيحاولوا ينافسوها ويطيحوا الثمن عليها. بحال دابا راه خرجت واحد 300 ديال MBK، وخرجت ديك سميتها دوكير 200 RT وقيله RT. المهم راه باينين راه كيشبهوا لهذيك سميتها الفئة ديال السيم NHT. خرجوا بزاف بزاف الماركات، خرجات السيماتي حتى هي 300، عندهم واحد 300. وقت ما كيدويو فاش كيجي يديروا الاشهار لداك زعما الموتور اللي مدخلين، يجيو كيبقى يلوحوا المعاني على السيم NHT، باينة باش كلشي يفهمهم راه حنا كنافسوا السيم NHT. مع العلم راه السيم NHT راه ماشي شي موتور. انا بعدا بالنسبة ليا وبالنسبة للناس اللي شفت زعما كاسبينو، ماشي واحد ماشي جوج، بزاف الناس شفتهم كاسبينو وكيتشكاو من المشاكل بزاف فيه، من la réduit حتى للصدى، يعني من الكبيرة للصغيره وغاده. ولكن الناس دابا شنو سيم NHT مع فاش خرجات، يلاه خرجات ما كانش ديك الساعة شي حاجة في داك الثمن، زعما 300 و 200 بداك الثمن اللي هي عطات للسوق، وكانت معاوناها انها ماشي شينوا انها تايوان. يقول لك حيت كانت سلعه الشينوا كلشي كيضحك عليها، حكا راه تايوان هذه ماشي شينوا راه d'origine. اجي نخويو الطريق لواحد الداسيا، حيت بطبيعة الحال داسيا الحلقة 66 انطلق. لا لا هذا محترم، هذا داسيا، هذا غادي غير الفيراري فهمتيني، ما غاداش اللامبورغيني ولا. المهم ما علينا، نرجع للموضوع. قلنا كلشي كيبغي ينافس السيم NHT بحال هي راه السوق، هو راه اللي بغيتي تنافس نفس اللي هي البي ام، نفس اللي هي فهمتي السوزوكي، نفس اللي هي كاين الماركات راه معروفين l'origine ديال شريها دابا ما تشوف السيكريت حتى تضرب بها واحد 3 سنين. اما هادو ديال الشينوا راه ضروري خصك تزير العيبات، كتلقى les qualités ديال واخا نقولوا حنا فيها بزاف ديال les options، فيها ال ABS CBS و traction control فهمتيني، ال chauffement في les poignées وال coussins، كتلقى بزاف ديال اللعيبات اللي كاينين في المطار عالميين ومدخلينها بثمن شوية طايح عليهم. دابا راه تما ولاو كيغليو، كانوا كيطيحوا بزاف في الاول، دابا ولاو ماركات الشينوا كتلقاهم داخلين مطيحينها شوية على l'origine. ولكن فاش كتاخذها كتضرب بها واحد العام، ضروري خصك دير واحد الزيارة ديال المكسيك، خصك تزور عيد العيد. شنو القالب فين كاين؟ القالب كاين في المواد الخام. النوع الحديد اللي كيستعملوا ماشي هو النوع الحديد اللي كيستعملوا الشركات الالمانية واليابانيه. وغتلاحظوا هذا راه هذا المشكل هذا بان في السيم NH اللي كيقولوا تايوان d'origine ماشي شينوا، حتى هما قلبوا بنادم في ال qualité ديال المادة الخام اللي مصايب بها الموتور. هو موتور مليح. فهمتوا دابا القالب اللي كيوقع فيه بنادم هو انهم كيسمعوا السيم ماشي شينوا يقول لك يعني راه d'origine. كيشوفوا وصحاب اليوتيوب نفخوها واحد النفيخ وراه باغا تطردق، عرفتي على نفيخ نفخوها. ال off-road اللهم هذيك اللهم بارك، هذيك هي الكلمة اللي هي مبيعات العجل الاسر المغربية، اللهم بارك. وصافي بنادم فاش ضرب بها مده ولا كيبان ليه المشكل الصدى، حيت الحديد ديالها واش ماشي واش الحديد ديالها qualité عيانه صافي من الاخر. الحديد اللي غتضرب به انت يلا كملتي ال rodage بدا كيبان لك الصدى في السلوكه les rayons ديال الروايد، ديك السلوكه اللي في الروايد، اولا كيبان لك الصدى في الاخر في ال disque ال frein. راه لا يعقل هادشي. راه كاينين شينوا هذوك ديال الدوكير والسي 50 وكذا راه ما كيتصداوش بديك السرعة اللي كتصدى بها السيم. شي كيقول لك حكا لا راه حيت كيغسلوها بزاف وكلشي كلشي غيبان عندهم. نقولوا واحد مهووس بالغسيل كيغسلها بالماء الروبوني بزاف، هذاك غيبان ليه صداع، اولا ساكن جنب البحر غيبان فيه الصداع. هذوك فهمتيني، هذوك عندهم عذر. ولكن واحد كتلقاه في العيون في الداخلة في زاكوره، يعني ارض ناشفة تماك عندهم قطرة الماء ما كدور، الجو ناشف ما كاينش الرطوبة، وكتلقاه حتى هو مصديالي. يعني الحديد اللي دايرين لك تماك ديال اعاده التدوير وصافي حاطينه لك مصايبين به موتور، حتى ولاو كيحرشوا بها كيقول لك كتصدى لك مع كتكمل ال rodage كتصدى لك. ولكن من ناحية الناس جربوها جربوها حيت هي دخلات بكري شوية في السوق، وكي قلت لكم صحاب اليوتيوب شي youtubers راه بلا ما نقولوا السميات راه مشهورين، دخلوا عليها وتساراو بها افريقيا وصافي، وهذيك شدوها نقطة قوة عندها، حيت حكا راه ضربات افريقيا راه تسارت المغرب كامل. كتمشي عند البياع كيبغي كتقول ليه واش مزيانه، كيجبد لك داك الفيديو ولا كيقول لك واحد خونا راه ضرب بها كذا انت قلب عليه، انت كتمشي كتشوف كتقول واو الا صباره. وما شتيش السي 90 اللي تسارت العالم كامل، نقولوا حنا السي 90 اذا احسن من السيم. احسن من السيم NHT 300. راه واحد المغربي راه ضرب السيم، راه صافي حال العالم حدو واقيلا، دابا كيعاود الدورة الثانية عليه، يعني افريقيا، امريكا الجنوبيه، اوروبا، اسيا، كلشي داز عليه بداك السي 90. mais هذا ما كيعنيش بان الموتور افضل موتور في العالم، حيت هما ماطر ناضيين وما داروش هذيك ال tour اللي ضربوا داك ال trajet. يعني الواحد خصو يشوف la qualité ديال الصنع شنو كاين فيها. اما البياع ما عمرك تسول البياع، عاد هذه واحد القضيه، عمرك تسول البياع واش هذه مزيانه، بحال كتشكر كتسول العروسة امها كتسولها على كي كيقولها انا نسيت عليك المثال. المهم شي حاجة العروسة امها، كتشكر العروسة غا امها واقيلا. راه هي هذه اللي واقعه دابا في هاد البياعات الماطر. يقول لك احسن موتور في العالم حيت هو كيبيع، واش غاي يقول لك موتوري خايب ما تشريش؟ لا كاين احسن موتوري ويقول لك شركة واحدة اخرى منافسه، لا يقول لك موتوري احسن واحد. وصحاب اليوتيوب راه بعض المرات، ماشي بعض المرات، راه بزاف المرات هذوك اللي عندهم شي ناس طالعين كيتخلصوا، كيديروا لهم sponsor، فهمتيني؟ هاك دير لنا فيديو على الموتور، وكيديروا معاه واحد l'agrément، واحد الثمن كذا وكذا، الثمن راه كيكون طالع الا كانت شي طالعه كبيره، حيت راه شركة هذيك ديال المواطر كتعامل ب les chiffres كبار. صافي وخونا كيبيع العجل كل كاع المشاهدين ديالو كيغدر بهم، حكا موتور زوين. حيت دابا هو شنو، واخا كيقول لكم غنقول لكم وجهه النظر ديالي وكذا، كيبقى يقول لكم المزايا، كيبقى ينفخ فيهم. فاش كيجي ال partie ديال العيوب غادي يقول لك المراية ما طالعاش بزاف واني عندها الحل، فهمتيني؟ كينغزها بشوية وكيقول لك راه ماشي مشكل هذاك الشيء، يتقاد كيتفيكس هذا الحل، هذا المشكل هذا كيتفيكس، شي حاجة بسيطة يبقى يجبدها لك، حيت هو اصلا ما عندوش la crédibilité، يعني المصداقية باش تثق في ان ذاك الموتور مزيان ولا لا، لحقاش عطاوه ليها واحد نص نهار دار به باش يدير عليه داك ال review. واش نص نهار كافيه؟ راه موتور خصك على الاقل تضرب به واحد 3000 كيلومتر، 4000 كيلومتر. راه 3000 راه قليله، 3000 4000 خاصك كثار، خاصك كثار شي كيلومترات باش يلاه تقول الراي ديالك على الموتور ويكون correct. المهم من هذا الشيء كامل اللي كندويو عليه هو انه الواحد ما خصوش يتبع النصائح ديال واحد اللي غياخذ موتور يضرب به نص نهار يبدا عليك راه موتور زوين وكذا، influenceur، ويقول لك موتور راه زوين، هذاك ما تاخذوش بوجهه النظر ديالو. الدورة هذه ما علاش سبحان الله كتخلعني ديما هاد الدورة هذه، واش المشكل مني انا ولا من الارض ولا ما شنو؟ حيت واحد النهار كنت غنزلق فيها، عاد تفكرت في الشتاء كنت غنزلق وبقيت كنشوف في هذاك هاد ال barrière هذا الحديد اللي في الجناب، بديت كنشوف فيه وقع لي هذاك المشكل ديال ال target fixation، يعني بلاصة فين كتشوف عينك كتلقى راسك غادي ليها، واخا كتحاول تدور ما تقدش. هذا حتى الاخر لحظة عاد داير هذا، لا حول ولا قوة الا بالله. وكما قلنا عاوتاني ما تسمعوش حتى البياعه، ما عمرك تسوق البياع شنو كيقول. البياع الا تسوقتي شنو كيقول غتجيبها غا في راسك. بحال كتقول للشفار واش شفرتي، حلف حلف راك ما شفرتيش. راه هي هادي ماكدو. هاد ماكدو عمرني دخلت ليها، هي من نهار تبنات هنايا في سلا حدايا ما عمري دخلت ليها، ما سولت حتى على الاثمنه بشحال. شنو الطريق هذه ما فهمتش. سدينا شي اصلاحات؟ لا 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 ما سديناش، راه موطور دازو. من الخير احنا بدلنا ال trajet طولنا شوية. وبالنسبة لديك ال MBK اللي خرجات ما عقلتش على الثمن صراحة شحال، ولكن راه دايرة واحد الضجة، ضجه مؤقتة، راكم عارفين كيخرج موتور كيقول لك درنا ضجه، هذيك الضجة راه واحد جوج سيمانات بحال هكا وغتفوت، وغيبقى يبان غيبقى يبانوا المشاكل والعيوب وكذا. هذه لا خداوها الناس اللي كيضربوا طراجيات بزاف، هذوك هما اللي غيقدروا يسبيكي ويقولوا لنا العيوب اللي فيها. حكا وكاينين شي ناس الله يهديهم كياخذوا شي موتور مثلا كيلقاو فيه شي عيب، وواخا كيكونوا هما زعما ما عندهم لا ناقة لا جمل في هادشي، يعني ما مسبونسوريين ما مخلصينهمش باش يقولوا شي حاجة مزيانه ما والو، ولكن ما غاديش يقول لك، غادي يقول لك موتور مزيان كذا كذا. هذوك كتلقاهم اصحاب النفوس الضعيفة. 103 يا عالم، 103 موتور كيبقى اسطوري. واش هاد 103 عرفتي شحال في عمرو دابا في المغرب؟ وجاو هاد 49 هادو فاش قال لك خصهم يكونوا قانونيين، كتلقى 49 مسكين يتوفى، فهمتيني؟ كيلفظ الانفاس ديالو في الطلعة، كيجي 103 كيدوز من حداه. عنده الطلعة غا اشاعة، حتى الا عرق كاع كيضرب ديك كيبيداري شوية بديك les pédales اللي في الجناب وكيطلع. ها انتم هذه هي سلا بطانه، ال rond-point الكبيرة ديالها، المحطة ديال الترام بطانه هي هذه. هاد ال rond-point هادي مابقاوش كاع خدامين ليه هادوك les feux rouges، ما عرفتش علاش شي واش حيت من نهار زادو الطرام واقيلا ما بقاوش صالحين، ولا دابا كتخدم بالاسبقيه وصافي. اللي فهم هاد ال plan هذا يشرحوا لينا، انا ما صراحة ما فهمتش واش les feux rouges ما كيبقاوش خدامين فاش كتكون rond-point كبيرة بزاف ولا ما عرفتش. اللي عارفين فهادشي ديال قوانين السير يشرحوهم لينا. وبالنسبة لديك ال MBK اللي قلت لكم درت غدير ضجه وكذا باق باق، الطريقة ديال الترويج ديالها ما عجباتنيش. هذاك خونا اللي كيبيعها كيدوي بحال باغي يدابز اصاحبي. الواحد خصو يكون professionnel وصافي في البيع والشراء، ماشي ضروري تبقى تكلاشيو بعضياتكم، راه ماشي روابا نتوما تبقى تكلاشيو بعضياتكم. اللي عنده تقول لنا الموتور ها هو موتور سميتو كدا، فيه هاد المزايا، مثلا النوع ال freinage، النوع ديال ال suspension اللي عنده القدام، الماركة ديالها مثلا كيقول لك كايابا، فهمتيني، كيلوحوا لك شي سميه زعما راه ناضيه صافي. وما تبقى تقول لي القنوفه ما كيبيعوش بالقنوفه، شنو عرفتي اللي كيقولوا، كاين بزاف اللعبات. المهم هاد القنوفه هادو راه تعرفوا على من داوي. واحد كيقول لك النقطة اللي دايرة ليهم النقطة، واحد هرس دق دق، ما كاين غير هرس دق دق، وانا شي هرس دق دق ما شفناه. اثمنه راه مازال ماشي ديال الدرويش، كيقول الموتور ديال الدرويش مقيوم عليهم ب 10000 درهم ويبيعوا لك نتايا ب 25000 درهم. ما بقيتيش كتقول ديال الدرويش، ما بقيتيش حمار حمار حمار. طبيعة الحال داسيه معذور، ما غاديش نتعصب منه حيت داسيه اش غدير، داسيه بحال قلت لك البيكالا الاولى اللي كيشريها بنادم ماشي يتعلم فيها السوقان، تعلموا تركب بيكالا، وقال هذا هو ال plan ديالها، حيت ما يمكنش واحد عنده permis غيدير ديك الدورة اللي دار هذا، شاد اليسار وضرب دورك على غفلة على اليمين، حيت كانت غتفوتو ديك الدورة وقيلا ما عرفتش الطريق، هو يقلب باش غادي باش داير هاكلك على ال SH بالسلسلة. هذيك وقيلا هي البيكان، دايرين copie ديال ال SH والموتور ديال الموتور الصغار اللي فيها ال cylindre culasse ناعسه ماشي واقفة، والسلسله غير الكادر دايرينو ديال ال SH زعما توجيهه، ولاني راه 100% غيكون préparé، لحقاش زادو كبروا تقلوا الموتور بداك الكادر بداك التخربيق، ولاني سميتها الماكينة 49 ما غاديش تقد تدفع داكشي، اصلا ما كانتش قادرة تدفع حتى C50 اللي زعما صغير في الحجم ديالو، اللي ما وازنش بزاف وما كانتش قاده تدفعو، عاد زادو هما كبروا ليه الشكل باش يتباع، حيت دابا عاوتاني بزاف الناس ما كيسولوش، فهمتيني، كيمشيو على كيشراوها بالشهوات العين، ضروري الشهوات العين راه 50% من الاختيار، حيت قليل اللي كيمشي على داكشي التكنيك، كاين اللي كيشوف بعينيه يشري. سير اصاحبي سير اصاحبي سير اصاحبي سير سير اصاحبي سير الزيارة هادي دابا النهار شتي على الزيارة في هاد الدورة هادي. المهم الواحد ضروري غيشري بعينيه شوية، فهمتيني، يعني حيت الحاجة اللي غتشريها غتبقى لاصقة فيك، يعني من الأفضل تشري شي حاجة تبقى تشوف فيها تبقى تقول اللهم بارك بعدا بعينيك، فهمتيني، من ناحية المنظر اللهم بارك. اما القلب ديالها ثاني حاجة اخرى عاوتاني، هذاك حتى هو خصك تسول الواحد اللي ناضي كيسول بعدا على القلب واش مزيان، يدير في الاعتبار واحد 3 الماطر او 4 من ناحية ال motorisation ديالهم، يعني القلب ديالهم يكون ناضي، الاعطاب ما كاينينش بزاف، ما كيتشكاوش منهم الناس بزاف، حيت خصو يسول المستعملين ماشي يسول البياعه، يشوف الناس في الجروبات مثلا في فيسبوك وكذا ولا في les vidéos في اليوتيوب، يشوف الناس شنو كينصحوا. عاد ديك الساعة من هذوك 4 الماطر اللي غربل زعما صفا وغربل، بقاو ليه دوك 4 الماطر، ديك الساعة يختار بالعين فيهم، ما بيناتهم يختار شكون اللي زوين فيهم. اما تسبق العين هي الاولى هذاك ما بلانش، تسبق العين زعما شكون اللي زوين وكذا عاد تختار بيناتهم، طيح في واحد الربعه زوينين في الديكور، ها ال SH ها ال XADV، ولكن انت اللي كنتي غتشريه غتسوقو غير شحال، غتسوقو واحد 4 شهور 5 شهور وتبيعو. شري اخويا بعينيك اللهم بارك، شري بعينيك اللي زويون في الزواق، شريه ضرب به ديك 4 شهور 5 شهور وطيح نص الثمن وبيعو، لحقاش ما غاديش تلقى الشاري داغي، فهمتيني. من غير اذا كان مازال يلاه باني يلاه خرج السوق هذيك الماركة غتشريها غتضرب بها واحد المدة بسيطة، غتشريها غتضرب بها واحد المدة بسيطة وتبيعها ما حدا مازال جديدة، مازال ما تدخلش عليها بنادم بزاف. ديك الساعة اللي غيشريها من عندك شي واحد حتى هو بحالك. شافها وكذا وغيسولها يكون مازال ما عارف عليها والو، مازال ما بانوش العيوب ديالها بزاف عند الناس اللي مجربين. غتكون انت سيتيها ولحتيها تفكيتي منها ويطيح فيها واحد اخر موراها، وضروري غتنقص، ضروري. هذه من ناحية البيع ضروري غتنقص، واخا تكون زدتي لها العمارة زعما شي top case ولا crash bar وكذا، ضروري غتنقص بزاف، حيت شينوا كتبقى شينوا ما عندهاش الوزن ديالها في السوق في البيع. بحال دابا مثلا ال SH غتشريها نتايا راه بحال جامع فيها فلوسك، حيت عندها الاسم ديالها في السوق المغربي. نهار تبغي تبيعها راه غطيحها شوية ولا غتبيعها بنفس الثمن، ولا يقدر كاع تزيد الا شريتيها من القديم، يقدر كاع تزيد نتايا على الثمن اللي خديتيها به وتباع لك. اما هادو ديال الشينوا ضروري غتهرس راسك نهار لا تبغي تبيع، ضروري. من غير كاينين شي ماركات شوية السمعة ديالهم كتنقى ولا كتنفخ، بحال كاينين منفوخه السمعة ديالهم، هذوك حتى هما ما كيبغيوش يطيحوا بزاف، حتى هما كيطيحوا ماشي ما كيطيحوش، ضروري ما تطيح فيهم حيت كيبقاو شينوا، غير هو ما كيطيحوش بزاف فاش تبغي تبيعهم. بحال شنو شي مثال CMN HT اللي دوينا عليها في الفيديو، هذيك هي اكثر موتور في هاد المواطر اللي بال permis منفوخه في المغرب. عملية النفخ تمت بنجاح، تم تعبئة رصيدكم بنجاح. هذيك تبغي تبيعها غطيحها شوية، فهمتيني، ما غاش تطيح بزاف، ماشي زعما نفس المقدار اللي غطيح في المواطر. خذ قرار اصاحبي واش بغيتي دوز من هنا ولا من هنا. ضرب demi-tour في rond-point، في croisement. وناري الرب العالي، demi-tour في croisement. والله يتغير ليا مع هاد الناس هادو. المهم الخوت اللي بغى يشري موطور سول المجرب قبل ما تسول الطبيب.